Pas mal de fois يقولوا لي لا وما تمشيش. ديما نزرب باش نمشي نقرا بالكدا باش امي تخليني نجي للورشه. الغرام جاني puisque لي عائلة كاملة déjà يحبوا ال bricolage، وعندي ولد عمي يخدم هنايا في الورشه. نقرا هنايا في نهج الباشا، قريبه معناها من الحفصية، هكا في les heures creuses نجي نقعد بحذاهم نطلع عليهم. Bon ما فماش هو domaine نتاع رجال و domaine نتاع نساء، فما برشا نساء déjà يخدموا نجاره، فما برشا نساء يخدموا في مجالات نتاع الرجال. Mais par contre انا لهنا كي انا عرفوني اللي انا نحب، pas mal de fois يقولوا لي لا وما تمشيش، وانا نجي بشوية بشوية اقنعتهم. واختي المعرسه خاطر كبيرة هي زدت اقنعتهم. كل حاجة صنعتها مزهره déjà في الدار. قاعدة نعاون في عم بسيم في طموحه، حب ملي هو صغير يحب يصنع bateau باش يمشي يصطاد بيه، خاطر هو déjà un pêcheur. من مرة مع مرة وهو صغير حب يصنع bateau، عمل الكتاب نتاعو وأنا تو قاعدين نعاونو فيه باش نصنعوه. ما أثرتش نجارة في قرايتي، بالعكس ساعة كيفاش نفهمك، أما زدت حبيت معناها وليت، خاطر في أوقات فراغي ديما لهنا. أنا توا section تاعي sciences، معناها نحب نولي جراحة، ماهوش تبع هذيا جملة.